السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهارده إن شاء الله هنتكلم عن موضوع انتفاخ البطن وغازات البطن. طبعا هذا الموضوع بيقلق مرضى كتير. نفهم ايه سبب المشكلة ديت، ان اثناء المريض ده ما بياكل بيحصل ان هو اما بيتكلم كتير او ان هو اساسا بيضحك كتير، فكميه كبيره من الغازات بتدخل في المعده وفي الامعاء. الشيء الطبيعي ان هو بيحصل ليها تصريف عن طريق فتحه الشرج وعن طريق التجشؤ، ولكن في بعض الاحيان نسبه الهواء بتكون زياده، وبالتالي بيحصل نوع من انواع الانتفاخ في البطن وغازات كتيره في البطن. طبعا دي بتضايق العيان وبتسبب له برضك التجشؤ او الغازات اللي بتطلع من فتحه الشرج بتسبب له بعض الحرج. طب ايه هي الاسباب؟ من اهم الاسباب زي ما اتفقنا ان المرضى دول مثلا بياكلوا اكلات حراقه او مخللات او بيشربوا بيبسي كتير او بيدخنوا بطريقه زياده او ما بيمضغوش الاكل بطريقه جيده، وخصوصا الاطفال. طبعا كل دي بتؤدي الى انتفاخ وغازات كتيره في البطن، بالاضافه لبعض الامراض زي مثلا في امراض في المعده، مثلا الناس اللي عندها التهابات مزمنه في المعده، او الناس اللي عندها جرثومه المعده، او الناس اللي عندها قولون عصبي او قولون تقرحي او مرض السيلياك او مرض كرونز. كل الاسباب دي ممكن تؤدي الى انتفاخ وغازات في البطن. الناس الكبار في السن اللي هم اساسا ما عندهمش اسنان، الاطفال الصغيرين اللي ممكن ياكلوا اكلات ما بيعرفوش يمضغوها بطريقة جيدة. طبعا كل دي ممكن تؤدي الى انتفاخ وغازات البطن. طب ايه هي الاعراض؟ المريض يقول لك يا دكتور انا بطني منفوخة ومش قادر اخد نفسي، انا مش عارف انام من آلام البطن، وفي نفس الوقت تجشؤ وغازات، وانا ببقى محرج اثناء الشغل، او لو انا قاعد مع ضيوف، او في اثناء ما انا قاعد مع الاسره. طبعا الحاجات دي بتسبب حرج. طيب بالنسبه للتشخيص، التشخيص الدكتور بياخد التاريخ المرضي للمريض، فبيعرف ان ايه هي اسباب اللي بتؤدي الى الانتفاخ والغازات عند هذا المريض. كذلك بيعمل تحاليل يطمن. يعني مثلا ممكن يكون هذا المريض عنده خلل في وظائف الكبد او في وظائف الكلى، او ممكن او في مثلا ناس عندها مثلا البنكرياس عنده التهاب مزمن، او المرارة فيها مشاكل. كل الاسباب دهيت بتبان في التحاليل والاشعاعات. بنعمل تحليل براز، بنشوف يمكن يكون المريض ده عنده ديدان او عنده طفيليات، وبالتالي في بعض الاحيان بنعمل اشعة مقطعية على البطن. ممكن نلاقي ان المريض ده ما عندوش غازات، ده ممكن نلاقي ان المريض ده عنده استسقاء، يعني مية في البطن. ممكن تكون نتيجة هبوط في عضلة القلب، او ممكن تكون عنده فشل كبدي او كلوي، او ممكن يكون المريض ده عنده ورم، او المريضة دي عندها ورم مثلا في المبيض مثلا، او في الرحم. كل الاسباب دي الدكتور بيكتشفها لما بيعمل تحاليل. ممكن يكون المريض ده عنده سكر، لان السكر بيعمل كسل في حركية المعدة والقولون. الناس اللي هي عندها امساك مزمن، شيء طبيعي ان هو هيبقى عنده غازات. طيب بالنسبة لطرق العلاج، بالنسبة للعلاج اولا لازم نتلافى الاكلات اللي ممكن تسبب انتفاخ وغازات، زي الكرنب، القرنبيط، البيبسي ومشتقاته، المخللات والشطة. كل الحاجات دي هتؤدي الى الانتفاخ وغازات البطن. نتلافى الاكل من الشارع، لان ممكن تصاب بجرثومة المعدة، وممكن تصاب بميكروبات تؤدي الى مشاكل في الجهاز الهضمي.
طبعا ده برضك من ضمن الاسباب. النقطة التانية كمان لازم نغسل ايدينا كويس بالمية والصابون بعد الحمام وقبل ما ناكل، عشان ما ندخلش ميكروبات، وخصوصا ننصح الاطفال الصغيرين، لان هذا المرض بيصيب ايضا الاطفال وبيصيب الكبار، وخصوصا الاطفال اللي دايما بتعتمد في الاكل بتاعها على الحلويات، كل شوية ياكل بسكوتات وياكل شوكولاتات وما بياكلش اكل صحي. طبعا بنعمل في بعض الأحيان أشعة تبين سبب المشكلة إيه. طب إيه العلاج المناسب إيه؟ العلاج المناسب أولا نتلافى كل هذه الأسباب، نحاول بقدر الإمكان نبعد عن الأسباب اللي بتؤدي للانتفاخ وغازات البطن، نقلل السجاير، ما ناكلش ما نشربش بيبسي كتير، ما ناكلش أكلات حراقة، ونقلل من المحشي والكرنب والحاجات اللي زي كده. نعالج الحالات المرضية، لو لقينا مثلا في خلل في السكر يتعالج، إذا كان في مشكلة أو خمول في الغدة الدرقية تتعالج. كل الأسباب دي الدكتور بيكتب لها على علاجات، بالإضافة إلى أدوية تانية بتساعد على هضم المواد الغذائية، زي مثلا الاسبازمودايجستين، زي مثلا الدايجينورم بالنسبة للأطفال. كل الحاجات دي كلها بتساعد في تقليل الانتفاخ وغازات البطن. النقطة المهمة اللي أنا عايز أذكرها في موضوع الانتفاخ وغازات البطن، موضوع إيه هي الطعام الصحي اللي خلصنا من هذه المشكلة. الزبادي، لو إحنا أكلنا زبادي يوميا، الزبادي فيه مواد بتساعد على هضم المواد الغذائية، وبالتالي مشكلة الغازات والانتفاخ هتقل جدا جدا عند هؤلاء المرضى. وزي ما اتفقنا، اهم حاجة نبتعد عن الاكلات اللي هي من الشارع، ونغسل ايدينا كويس، ونحاول ما ناكلش حراق ولا مخلل ولا شطة ولا كلام من ده. كل العوامل دي كلها هتساعدني في التخلص من الغازات والانتفاخ بتاع البطن. نلاحظ ان المشكلة دي بتؤرق الناس الكبار في السن، خصوصا اللي ما عندهمش اسنان، بتضايق الاطفال الصغيرين برضك، لان اساسا كل شوية بيحصل لهم تجشؤ او بيحصل لهم خروج غازات من فتحة الشرج. كل الحاجات دي كلها نحاول بقدر الامكان نتلافاها بالاكل الصحي الجيد، بالنظافة الشخصية. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.